يا بنات، تدرون بعد هاي اخر مرة راح اشوفكم، لانه عندنا امتحانات، والبنات يا هي نروح تقول انا ما اطلع، عندي امتحان. تفضلي. اندومي حار وطيب، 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 اندومي حار وطيب. طابخين اندومي يا بيت حيفا، طابخين اندومي يا بيت حيفا، طابخين اندومي يا بيت حيفا. ليش اندومي؟ هاي ايش قاعد تسوون انتو؟ ليش رزان؟ قلبت هالمنطقة عليش؟ شلون تقولين لامي رايحة يم صديقتي ادرس وانت قاعد تلعبين ويا صديقاتك وتاكلين اندومي وبالحديقه طالعه؟ بابا، انت عندك فترة امتحانات، امتحانات اخير السنة المصيريه، انت المفروض تنجحين، يعني لو شنو؟ قاعدين تدرسين؟ قومي، والله اللي يدز على اختي مرتي الثانية اذا انا ملصها، وانت اماتين روحوا قعدوا درسوا، شنو قاعد تلعبون تاكلون اندومي؟ شايفين اندومي؟ تجي العطلة وروحوا طلعوا، روحوا متنزل، وين ما تروحون تروحون، واكلوا اندومي على راحتكم، قاعدين تقرون حتى تنجحون؟ يلا امشي امشي، هاي ساعة ادور عليك، قاعد تاكلين اندومي، ما شايفه اندومي، غير قاعدين تقرين، امتحانات اخير سنة هاي بابا. يا بنات، هذا كلام عم عباس كله صحيح، حتى انا كسر واهس. يلا قومن.